مولاي الملك. حلفت معي وأعطيتني الولاء لكنت الآن في بيتك تلهو مع طفليك الصغيرين. ضع يدك بيدي يا بيدرو. أنا فارس يا لوذريق، والفارس لا يغدر ولا يخون. وهل تراني خائناً؟ يا للملك وما يفعله بالرجال. وتظن نفسك فاضلاً شريفاً؟ جون. مولاي، حكمنا عليه بالإعدام. أعدموه في مقبرة العبيد حتى لا ينال شرف ميتة الفرسان، ثم أحرقوا بيته وصادروا أمواله. لن يدوم لك العرش يا لوذريق، لن يدوم لك العرش. أمرك مولاي.